أهلا بيكم في قناة أنوسة. النهاردة هنعمل حاجة جميلة ليها ذكريات في كل بيت مصري. المحشي ده معشوق البيت المصري عموما. المصريين كلهم محدش بيحب المحشي، بس كل واحد حسب حبه لنوع معين من المحشي. في ناس بتحب الكرنب قوي، في ناس بتفضل عليه البتنجان، في ناس بتحب الفلفل. أنا عندي كده، فعشان كده رضيت كل الأذواق. المحشي كان حلو خالص، بس عايزين نقول تكات ومواصفات وحاجات في اختيار المحشي. النهارده البطل الرئيسي معانا الكرنب، احنا عملنا قبل كده مع بعض البتنجان، بس الكرنب عدينا عليها مرور الكرام. فخلينا نتكلم النهارده عن الكرنب البلدي، وخصوصا ان هو ابتدى ينزل في الاسواق بوفرة. خلّيني بس أقول لكم الأول ذكرياتي عن الكرنب. ذكرياتي عن الكرنب ده كنا نعمله يوم الجمعة، علشان ده كان يوم الأجازة. كانت ماما تقعد على رأس الطبلية كده تقطّع لنا الكرنب، ما كانش حد يجرؤ لا يسلق ولا يقطّع غير ماما. إحنا بس كنا نلِف معاها الكرنب نغسل لها الخضرة، نقطّع الخضرة، نقطّع بصل بس، لكن الحاجات الأساسية هي اللي كانت بتعملها. اللي هي كمان كانت مرات عمي كانت بتعمل محشي حلو أوي، خصوصًا الكرنب. كان ساكنين في منطقة كده آمم واخدة الطابع الريفي، فكان عندهم الحاجة تبقى مقطوفة من الأرض كده جميلة. الخضرة هناك أنا ما شُفتش زيّها ولا في جمالها ولا في لمعانها. كانت مرات عمي دي بقى تعمل إيه، كنا نبقى عندها تحب يعني تكرمنا نعمل محشي، فكانت تجيب كرنبتين كبار كده أو 3، ودول يصفصفوا على حلة واحدة. تقعد تقطّع كده بحيث إن الحلة تبقى كلّها سَوْي بعض وقد بعض، وفي نفس الوقت كمان تحط عليها اللحمة المسلوقة من فوق اللي فيها السمين. ماما كانت بتعمل المحشي بالفراخ، نسلق الفراخ وناخد الشوربة نعمل منه المحشي. مرات عمي بقى التالتة دي اللي كانت بتاكل الكرنب اللي إحنا بنعمله. كنا إحنا نقعد نلف ونتعب ونعمل، ودي اللي كان ييجي من حظها الكرنب. كانت بتشتغل، فكانت ماما تجاملها تعمل إيه بقى، تروح عاملة حسابها في حلة محشي، ونقعد طول اليوم نلف محشي. شوفوا قد إيه الناس كانت جميلة إزاي مع بعضها زمان، وكانت حلوة مع بعضها. ياما شِلت حِلَل محشي سخنة كده، وماما تلفّها لي كده بطريقة معينة تحطها في الشنطة كده. كان في شُنط زمان اللي هي الشنط أم إيدين التقيلة دي، وكنت أروح أوديها لهم على الميعاد الغدا. يالّا بقى شوفوا أنتم ذكرياتكم إيه عن المحشي وقولوا لي. ياما ماما ودِّت لمرات عمي محشي، وكانوا يقعدوا يقولوا إيه، والجيران بقى عندنا كان دي تبعت طبق، دي تبعت طبق. فكانت بنتها صغنطوطة تقول محشي طنط المشطشط. ماما بتحب، بابا كان يحب الشطة، وإحنا كمان طلعنا نحب الشطة، فكان لازم نحط في المحشي شطة. بُصّوا المحشي في منتهى الجمال. دي ذكرياتي عن المحشي الجميلة اللي خلّتني رجعت سنين حلوة لورا أسترجع ذكريات البيت الكبير. عايزين نتكلم بقى عن الكرنب واختيار الكرنبة. والكرنبة المرة دي ماما اللي اشترتها لي. المرة اللي فاتت لما عملت الكرنبة البطة، كانت ورقها تخين كده شوية. كانت حلوة بس عذبتني عشان اشيل منها العيدان الزيادة. عايزاكم بس تشوفوا قد ايه الكرنب مستوي، لان انا بحب الكرنب يكون الورقة بتاعته خفيفة قوي وشفافة، والرز يكون من جوه مستوي قوي، وفي نفس الوقت مفلفل. بُصّوا، ما كنتش طبعًا إيدي كان فيها الكاميرا، فكنتش عارفة أفُك الكرنباية. على قد ما كانت مفلفلة وجميلة، على قد ما الكرنب كان طري وجميل جدًا، لإن أنا سلقته حلو. ما باحبوش مبخّر كده وخلاص زي ما في ناس بتعمل. أنا باحبه مستوي مش مهري ومش متقطّع. بُصّوا كل رُزاية لوحدها ومفلفل علشان أنا اخترت نوع رُز حلو. وبُصّوا الكرنبة بتتقطّع إزاي، قد إيه شفّافة، قد إيه خفيفة. ده لإن أنا سِبت الكرنبة باتت يوم محطوط تحتيها كده قماشة علشان الندى يخلّي الكرنباية يقولوا زمان إيه، تهدل كده. فالكرنباية لمّا تبتدي تهدل وتبتدي تنزّل كل الندى اللي فيها، تبتدي تبقى ورقها أرق وأخف، ما تبقاش لسه سميكة زي ما لسه مقطوفة. الكرنب في النُص، وفي الجناب فيه ال بقية المحشي المشكّل، شوية كوسة. ده الفلفل الإسكندراني اللي جبناه قبل كده علشان نحشيه، وطلع حراق وعملناه هريسة شطة. المرّة دي طلع جميل جدًا وحلو، فحشيت منّه كام واحدة كده، وشوية كوسة حشيت منهم كام واحدة. بُصّوا قد إيه ما هو شفّاف، باين منّه من جوّه الرز والخلطة والحاجات الجميلة دي.
اكتر حاجة خلتني مبسوطة اني انا رضيت كل الاذواق. يلا بقى نشوف بنعمل الكرنب ازاي. بصوا قد ايه هو مستوي طري زبدة، وفي نفس الوقت كل رزاية لوحدها، لان لو في رزاية كسر هتنشي وتبوظ كل الخلطة معاكي. نوع الرز لازم يكون جيد جدا. الكرنباية دي كرنباية بلدي. طب انا ايه مواصفات الكرنباية البلدي وايه مواصفات الكرنباية البطة؟ الكرنباية البلدي هتكون شبه الكمثرية كده، عندها من فوق بومبي ونازلة على واسع. عندها الجذر بيكون سميك قوي، اللي هو الجزء اللي بنمسكها منه. لكن الكرنباية البطة بتكون عندها جذر رفيع خالص اللي بنمسكها منه ده من فوق العنقود، وفي نفس الوقت مدورة، مش شبه الكمثرية، شبه الكورة كده. خلاص. دي كمان البلدي ورقها عريض خالص، وبتبقى كبيرة. التانية ما بتكبرش قوي، وورقها ما بيكونش عريض لكن بيكون سميك. دي ورقها بيبقى خفيف إلى حد ما، ولازم نخبط عليها زي ما بنخبط على البطيخة علشان نشوفها بإيدينا كده نلاقيها مهوية شوية، عشان ده هيساعدك قوي وانتي بتقطعي الجذور دي كلها. بتشيلي العنقود الكبير اللي احنا اتفقنا لازم يكون تخين قوي، علشان هو ده اللي بيميز الكرنباية البلدي، يكون عندها جذر سميك قوي. هتلاقيها بتطلع معاكي زي الوردة، وكل الورق بانسيابية بينزل كده، يعني سلس معاكي، ما بيكونش فيها عقد التانية المكبوسة، وتضطري تحطي حلة مية كبيرة قوي عشان تسلقي الكرنباية مرة واحدة. دي ميزة الكرنباية المتهوية، ان الورقة بتطلع لوحدها، فانت ممكن تسلقيه في اقل كمية مية ممكنة. خلاص. ويعني مش شرط ان انتي تسلقيها كلها على بعضها. وانا اتبسطت خالص المرة دي، لان ماما لما اختارت الكرنبة اختارتها صح. بس اول ما شلت الجذر هي لوحدها اتفرعت كده زي الوردة، زي ما هي مكانها. شلتها زي ما هي وحطيتها في الحوض، ونفعت يحصل معاها كده لانها سلسة قوي. دي الميزة انها متهوية، ان كل ورقة خلع عن الورقة التانية، وفي نفس الوقت مش بيتقطع. لما بيجي نشيل الورق وهو لازق في بعضه بيتكسر مننا، لا، ده الورقة طلعت بورقتها سليمة واتسلقت سليمة، وانا اللي قطعتها زي ما انا عايزة، ما باظتش وما اتهرتش. بصوا اهي، انا عايزاكم تشوفوا التفريعة زي الوردة كده، فتحت كلها وبعدين شلتها حطيتها في الحوض عشان انا لازم اغسلها، لان الكرنب يا جماعة لازم يتغسل قبل وبعد. الغسيل مهم جدا، عشان في انتوا في الكورونا عرفتوا معلومات عن الحاجات الصغيرة اللي انتوا مش شايفينها. لا، احنا بقى عارفين الكلام ده، ان لو قعدتي تحت ميكروسكوب وشفتي كمية الطفيليات والحاجات الصغيرة اللي بتبقى على الورقيات، انت لازم تغسلي او تتخلصي بجزء منها بالغسيل والباقي مع السليق. خلاص. فده مهم قوي، انت مش بترمي رمل هتبص لك تقولي دي نظيفه ما فيهاش رمل ما فيهاش طين. لا حضرتك، لازم فيها حاجات صغيره احنا مش شايفينها. لو دخلت فيها دوده صغننه عملت بيضه وفقست في بطننا، فاحنا ليه من الاول؟ خلاص. انا فرحانه قوي بشكل الكرومبا، لان لما طلعت معايا كده زي الورده كده واتفرعت كانت جميله. بصوا، حبيت اطلع لكم ورقه. انا سبت الكرومبايه بره يوم علشان اوصل للمرحله اللي انا عايزاها دي، ان الكرومبايه الورقة بقت طرية وشفافة وجميلة وسهلة في اللف. بس شلت الجذر، احنا قطعناه طبعا مع بعض عشان اوريكم قد ايه العنقود ده ضخم. ده اللي بيميزها كمان، شبه قلنا الكمثرية، والعنقود ضخم والورق عريض، ونخبط عليها اللي هي متهوية، نغسل حلوة قوي. وده مهم جدا جدا في التنظيف الكرنب، علشان حضرتك تتخلصي من اكبر قدر من الحاجات اللي موجودة فيها اللي احنا مش شايفينها بعينينا، بس هي موجودة. الورق الأخضر ده زي ما كنا بنرميه، دلوقتي مش هنرميه عشان بنحطه على وش الحلة، بيكتم البخار وبيخلي الكرنب يستوي القاع زي من فوق كله من كل اتجاه، بيكتم البخار وبيديله طريقة في النضج كده ما كناش نعرفها زمان، بس هي حلوة. مش هيخليكي يبقى فيه من فوق لفوق، عامة بيبقى ناي. دي ميه حطيناها على النار، حطيت فيها اعشاب نعناع، وحطيت كمان هنحط كمان خل وكمون. اعشاب النعناع دي اسمه نعناع، ده الكمون. اعشاب النعناع ده اسمه نعناع سعودي، ريحته جميله جدا زي الهولز كده. فانا حبيت استغل الجزء الاعناق دي يعني، علشان تديني ريحه في ميه السليق بتاعت الكرنب، عايز حاجات عطريه. فهنحط كمان
فنجان خل ابيض نضيف زي الفل، ونبتدي نسلق الكرنبايه اللي غسلناها خليناها زي الفل. وطول ما احنا ماسكين بنمسك الكرنب كده ونخلي الميه تتغلغل من كل اتجاه. اخر حاجه الورده الجميله دي اللي بتبقى في القلب بتاعت الكرنب، بحبها قوي، طعمها بيبقى مسكر اكتر من الكرنب سبحان الله. هنا هنبتدي، انا طبعا سبته بعد ما اتسلق سبته وكمل سوا وسلقته حلو، عشان انا مش بحب الكرنب متبخر كده، لا انا بحب اقرص عليه في السوا في السليق، مش يتقطع ومش يتهري، لكن يبقى مستوي علشان ما بياخدش وقت على النار. فانت ليه تسيبي الرز وتضطري تسيبيه لحد ما الورق يستوي والرز ياخد سوا زياده؟ ده كمان من اهم عوامل نجاح الكرنب، عشان يطلع الرز مفلفل من الداخل. هنبتدي نغسله عشان نتخلص من الاعشاب اللي حطيناها وريحه الخل، وعشان كمان نتخلص من ريحه الكرنب النفاذه بعد السليق. بصوا اهو، ده جزء تاني اهو سلقته، لسه كان في عليه الكمون، عشان حبيت اوريه لكم قبل ما اشطفه. لازم يتغسل حلو قوي، تخلصي من كله على ميه جاريه عشان تتخلصي من كل الروائح النفاذه الموجوده فيه. بعد كده هنسيبه في المصفى ويبتدي يتصفى علشان نبتدي نقطع ونلف اهو. بصوا ده كمون، ده كمون، كل ده هينزل في الميه وهنتخلص منه. اهم حاجه في الكرنب هي نتخلص من الريحه النفاذه، لان ده هيساعدك ان انت تاكلي الكرنب بنفس. الورق الاخضر برضو هنتعامل معاه وهنسلقه وهنشطفه وهنعمل فيه كل ده عشان هنغطي بيه الكرنب. دي الخضره، برضو الخضره اغسلي الحوض وحطي نقطتين خل وانزلي بالخضره، لازم تنزل على ميه جاريه، ونبتدي نفرع الفروع كده من بعضيها، عشان لو فيها برضو قلنا حشرات بيضة عليها او في حاجه، كل ده ينزل في الميه. تيجي لمرحله طبعا نسيبها تتصفى ونبتدي لمرحله تقطيع الخضره. ده بقدونس، انا مش عارفه ايه مضايقكم في البقدونس في المحشي. البقدونس ده نعمه ربنا في المحشي وفي اي حاجه تاني. لما بناكل كباب او كفته او اي حاجه سمينه بتطلع على البقدونس، علشان البقدونس ربنا خلقه بيخلص الجسم من كميه الدهون اللي كلتيها في وقتها، والمحشي كله زيت، فالبقدونس ده نعمة من عند ربنا، حتى لو تحطوه على السلطة. كل الحاجات الورقية الخضرة اللي زي كده هي فعلا نعمة من عند ربنا، لأن بيلزق عليها كل الدهون وبنتخلص منها. كل المحشي اللي احنا بنعمله، كل نوع خضرة ليه تقطيع. يعني البقدونس بنقطع جزء كبير منه ونرميه علشان ده بيكون ناشف. الشبت بيكون في جزء كبير منه عيدان، والعيدان دي حلوة وعطرية، ممكن تحطيها من تحت المحشي من فوق المحشي، لكن مش بتنفع تتحط جوه المحشي عشان بتبقى ناشفة وصلبة. الكزبرة بتبقى طرية كلها فبنشيل الأجزاء اللي في الجذور اللي فوق وبنبتدي نقطع الكزبرة. فكل حاجة فيهم ليها تقطيع، فيفضل ان انت تغسلي كل نوع لوحده وتصفيه لوحده عشان التقطيعة تبقى واحدة وما تتعبش. انا طبعا بقصه بالمقص وانتوا عارفين. خلاص، دي بقى الصلصة كلنا مسبكين، وانا بسبك واشيل دلوقتي الاسرع والاحسن. لازم ننشفها على النار. دي الفراخ بنسلقها علشان هنحمرها. هعمل الخلطة المرة دي على طريقة امي. بصوا لازم تبقى ناشفة خالص كده، وبعدين ننزل بالخضرة وهي على النار. الرز بقى ده السر، غسلنا الرز حلو قوي، سيبناه يتصفى مفيهوش نقطة مية، ونزلنا على الصلصة اللي اتسبكت ونشفت وفيها زيت حلو وفيها الخضرة، حطينا فيها الخضرة الأول. عايزة أقول لكم الريحة رهيبة، دي اللي كانت بتعملها ماما. اللي احنا بنعمله ده دلوقتي علشان احنا ما بنصفيش الرز قوي. بصوا مفلفلة وجميلة زي فش نقطة مية، لأن المية بتخلي الرز ينشي. الرز لو دخل في مرحلة السوا وهو فيه مية وابتدى يشرب المية دي بينشي وباظ معاكي المحشي خالص. هيستوي بس هيبقى منشف وهيبقى معجن. دي هريسة شطة من اللي كنا عاملينها، ولما دخلت الفريزر ما بقتش قوي حامية، فانا هحط شطة. انا عندي الصفرة دي دي كانت عندي مرقة دجاج فورية قلت احطها. الغامقة دي طبعا احنا عارفين 7 بهارات، ملح وفلفل، ملح وكزبرة، ملح وكمون، قرفة. والاورنج اللي كانت على جنب دي شطة أبو عوف اللي لونها متميز الجميلة، لونها حلو نقية نظيفة، عجبتني جدا. كل ده على المحشي وعلى خلطة المحشي عشان نتبله. خلاص، كل التوابل اللي تحبيها، أنا دي التوابل اللي أنا بحبها: قرفة، ملح وفلفل، ملح وكزبرة، رشة كمون،
شطة، كل الحاجات اللي تحبيها. مرق دجاج فورية كانت عندي، ننزل شوية دبس رمان بيخليه مسكر وجميل جدا، وخصوصا في البتنجان عشان انتوا عارفين البتنجان بيبقى فيه لسعة كده، وممكن يكون فيه سنة مرار. ما بحطش كتير، معلقة او اتنين بالكتير قوي. كمية المحشي كانت كتير، دول كانوا 2 كيلو رز كنت عاملاهم خلطة. عايزة اتكلم عن الحلة دي، حلة الشاورما دي ما ينفعش تعملي فيها كرنب نهائي. دي بوظت مني كمية كرنب كذا مرة، لان انا ما كنتش عارفة السر ده ومحدش عارفه. حلة الشاورما دي نازلة كده بومبيه ومن فوق طالعة على واسع، وهنا السر، لان توزيع الحرارة ما بيكونش كويس. فاول حاجة بتاخد الحرارة في القاع، وبعدين بتدي الحرارة في الجناب، فبيبتدي من تحت يستوي، ومن الجناب ومن فوق بيفضل ني، ومن النص ني. ناس كتير تقول المحشي ني من النص. حلة الشاورما السبب، عايزين حلة مسطحة من القاع، يعني يكون العمق بتاعها متساوي من كل الاتجاهات، علشان ده هيساعدك في توزيع الحرارة، وخصوصا الكرنب اهي زي دي مسطحة كده. دي حلوة قوي، بس انا مش هعمل في الحلة الكبيرة دي عشان ما كنتش عايزة اسويه كله في يوم واحد. فعملت في حلة صغيرة الستانلس، وبعدين لفيت تاني وسويته تاني يوم، فسويته على مرتين. يمكن الكرنباية كانت كبيرة ومحدش كان هياكل الكمية الكتيرة دي. خلاص، هنا بقى هنبتدي نقطع العروق، علشان هنقطعها. ماما كانت بتقطعها صغير وتحطها في الحلة من تحت عشان لو حاجة شاطت. وانا هعمل كده، ما انا بقول المرة دي هعمل محشي على طريقة امي. في ناس بتحطها سليمة، بس انا بحب اقطعها زي ما ماما كانت بتعمل. بنبتدي نلف الورقة بتاعة الكرنب كده ونقطع المقاس اللي تحبوه. انا باخدها 3 قراريط كفاية، لان انا مش بحب المحشي كبير. زمان كانوا يحبوا المحشي ورق كتير ورز كتير، لا انا بحبه رز بالمعقول عشان انا بحب اكله بالشوكة. وعموما انا مش بحب الرز كتير في المحشي، يعني بحبه عشان الرزاية تتنفس وتبتدي تتمدد وتبتدي تستوي مكانها. فلو مكبوس هتبصوا تلاقوا الباذنجان اتفرتك، اي حاجه حشينها اتفرتكت، والرز ابتدى يطلع منها. كده كده في شويه رز بينطروا كده على على الحله على الميه، ولكن مش بالقدر لو مكبوس، هيبتدي يبوظ مننا. بصوا بنطبقها كده ونبتدي نقطع. في ناس بعد التقطيعه دي بتسيبها كده طويله وتبتدي تلف وتقطع بايديها، شغلانه. انا اسهل لنا ان احنا نوضبه كده من الاول، وتلفي وترصي على طول. لو خليتيها طويله كده ورصيتي ولفيتي، كل شويه تمسكي السكينه تقعدي تقطعي. يعني نمسك السكينه مره واحده زي ما كانت ماما بتعمل، وبعدين نقسمها. في ناس بتاخدها كده وتفردها على القطاعه وتبتدي تحشي براحتكم. ليكوا الحريه، احنا بندي الافكار. اهو قطعناه، العروق اللي طلعت من الورق، وادي بقى معانا جاهز خالص. اخر حاجه هحطها البصل. الكبه دي مش بتفرم البصل حلو، شويه تعصرهم وشويه تخليهم عراض. هشيل شويه العراض، وانا بحب البصل الني بس يكون في وقتها، لو او طالع من الفريزر. بس لو فرمتي البصل وسبتيه بره شويه، بتطلع منه كده ريحه نفاذه. الريحه العطريه دي بتقلب وبتبقى نفاذه وبتبقى سيئه جدا، فانا بحبها في وقتها. وبعدين مع الخلطه كده ابتدي اقلبها بعد ما احط التوابل، بعد ما احط كل حاجه، ونبتدي نحشي. شلت الاجزاء اللي كانت ما اتفرمتش كويس، وهي الكبه دي كده مش عارفه ليه، مع انها غاليه وماركه، وماركه حلوه، اول ماركه ظهرت في مصر، فهي ماركه غاليه وياباني مش اي حاجه. خلينا نبتدي نرص، نلف الكرنب ونرصه في الحله. انا هعمل معاكم واحده او اتنين عشان اوريكم الفكره، وبعد كده طبعا ده محتاج قعده ده محتاج قعده. هقعد كده وابتدي ارص واقفل والف واشيله في الحله علشان اشوف الكميه اللي هعملها. في ناس بتعمل تفرد الورق على ايديها وتبتدي تلف بايد واحده، دي مدرسه، كل واحد مدرسته حسب ما اتعلم وحسب ما طلع في البيت بيعمل ايه. انا ما عرفتش، يعني حاولت مره اعمل كده ما عرفتش، لا في ورق العنب ولا في الكرنب، وباظ مني. بصوا الفكره جميله، وكل ما كان مفهوش رز كتير كل ما كان احلى، علشان يعني ليه ناكل كمية رز أكبر من المعتاد؟ يعني تاكلي صباعين وتشبعي؟ لا كده الرز حلو. خلاص، من فوق الوش حطيت طماطم وحطيت فلفل وحطيت بصل، وغطيتها بالورقة وعلى النار. ونبتدي، دي كوسة
هنبتدي نقورها. كانت صغيرة جدا، ماما كانت جايباها صغيرة قوي. الكوسة دي بتاعت الشوربة تقطع حلقات كده لو هتعملي شوربة خضار، بس انا برضو اتصرفت. طبعا المقوار الواسع مش هينفع خالص مقوار الكوسة، فانا قورتها بالمقوار، مقوار المحشي نفسه اللي هو الرفيع ده. نفعت الحمد لله، بس عذبتني وغلبتني شوية، ولكن حلوة. ما كنتش هعمل كوسة كتير طبعا، مش كل الكمية دي هعملها كوسة. والفلفل برضو ما كانش كتير، دول حطيتهم بس على وش البتنجان. ده الفراخ اللي احنا سلقناها بالدقيق وحمرناها وحمرناها قبل كده. ده المحشي بعد ما طلع قلبناه كده زي الشيف التركي زي ما بيعمل. وبصوا الورقة جميلة وشفافة وخفيفة، والمحشي طالع مفلفل وتحفة. دلوقتي اقول لكم ان انا قلت لكم كل اسرار المحشي عشان يطلع معاكم حلو، الى جانب كميه الميه. احنا لما نيجي نحط ميه للكرنب بالذات بسويه، ماما كانت تقول بسوي يعني، واستوى الميه ماشي مع اخر سطر من المحشي علشان يطلع معاكي حلو. اول 10 دقايق بنعلي عليه النار، وبعدين بنوطي النار علشان يبقى الرز يشرب من كل السوائل والشوربه. ويا سلام لو حطيتي له معلقه صلصه طماطم من اللي مسبكاها، بيبقى جميل ولونه احمر وحلو قوي. وبعدين بنهدي النار شعلة زي ما نكون بنسوي رز، بيطلع في منتهى الجمال. بصوا دي الصينية دي من نص الكرنب، وفي الجناب حبيت احط تشكيلة المحشي عشان كل اللي نفسه في حاجة يغرف وياكل. بألف هنا وشفا يا رب للي يعمل وياكل، واللي يجيب وياكل، ويجعله خير في كل البيوت، ويفيد عندكم الخير والنعمة يا رب. قولوا امين ان شاء الله. عايزة اقول لكم انا مبسوطة لان انا رضيت كل الاذواق، ومبسوطة لان قدرت اوصل لكم معلومات الكرنب دي. كل المعلومات دي خدتها من ماما، لان ماما استاذة في الاكل من زمان يعني. كانت ماما ومرات عمي دول يتنافسوا من اكلهم احلى. طبعا الاتنين اكل بسمنة بلدي، والحاجة زمان كانت خيرها حلو، وكانت اللحمة طعمها حلو، والفراخ طعمها، كل حاجة كان ليها طعم مميز. والحاجة كانت بتتعمل في وسط الأسرة والبيت، وخالته وعمته ومرات عمي، فكان بيبقى الجو الأسري. محشي ده رجع لي ذكريات جميلة. قولوا لي ذكرياتكم عن المحشي. لو عجبكم الفيديو لايك وشير، لايك وشير وسبسكرايب. سلام، في فيديو جديد، واشوفكم يا رب تكونوا بأحسن حال.